اهلا وسهلا. يستقبل موكب ومضيف غريبة الشام عشيرة البهات، موكب أهالي الحساء. أهلا وسهلا بكم، توصلون بالسلامة، توصلون بالسلامة. أهلا وسهلا بكم، توصلون بالسلامة. أهلا وسهلا، توصلون بالسلامة. أهلا وسهلا بكم. مرحبا. اهلا وسهلا بكم. روح يا احمد، روح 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 احمد، روح. هلا بيهم، روح روح. انت هلا الدوار ابو السجاد، هلا بيهم. توصلون بالسلامة. كل هلا بيكم. والله حيكم اغاثي ما تقولون ان شاء الله. توصلون بالسلامة. هلا بزوار ابو السجاد، هلا بيهم. على وياكم اغاثي. اهلا وسهلا بكم.